راه يونس. جينا عند يونس. اه ويوسف. وحشتيني. لا كتشوف فيا، ها كتشوف فيا. إيه، قر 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 قر. ما عقلتش على رضوان، ما عقلتش على رضوان. حاليا حاليا. شوف فيا انا. ها هو يونس. هذا تكلم اهلا اهلا. ديك الشارجة مزيان عندك. ديك الشارجة ما اسمع. اهلا. ديك الشارجة. عندك برودة شتا كطيح. يا جدود برده. يا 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 يا. بكيتي اسمع. شوفي شوفي شوفي. زويده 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 شوي اسمع. البرودة بصح ديك الشارجة. شوفي شوفي. مزيان. رجبر لك اسماعيل، رجبر لك. اجي شوف. شافي شافي وشافي شافي وشافي. خليها عليك، خليها هنا، خليها. يبكي. خليها بيدا، خليها خليها خليها. خليني شي صحيحه ان شاء الله وشي رزيقه يا ربي. يونس يونس، ها ها. عندي الشوفه ديالو في البال. ياك عطيك تشوف ديالو. شافي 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 شافي. لا لا. اسمع كيديك يبكي. لا بكي اسماعيل، بكي اسماعيل. صافي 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 صافي. بكيتي اسماعيل. يوسف ساكت، يوسف ساكت. يوسف دريوش عليك. يونس هذا يونس هذا يونس هذاك يوسف. لا. هذا يونس فؤاد، هذا يونس. ها عندي يا لا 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 لا. صافي ما تغوتش. شاف شاف. ما تغوتش انت. تشوف ها. واسكت فيه جويعه واقيلا. كان عيسى. أيوة، عليه. عليها مسكينه عليها. يمشي للسبيطار يدير قرعه. تريوش تريوش. شافي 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 شافي. تك تك تك. كيعجبو هيدا بيلتو هذا كيعجبو هيدا. ها هو. كيعجبو هيدا. هذاك دريوش هذاك. كيعجبو هيدا. الله انا الناس وانا الناس. الله يا مولانا الله الله الله. شوف شكا الله يا مولانا. صافي. هاي تعلم لك اليد. هذاك. خاصك تعلم اليد وتعلمتهم اليد مع جماعة تعذب معاهم. هذا ديما هذا. ياك بلاد نعسو غير في كاميرا. انا سنسمي نعطيهم. في الدار. لا. ايوا ما تنسوش يدين ولا تنسوا اليدين يعذبوك. بعد ساعة ملي كيجي شي حاجة كيحكوا. لا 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 لا. هذاك المسكين كان عنده عندي كيسكت هذا. شافي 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 شافي. فيه جويعه فيه جويعه فيه جويعه فيه جويعه. يونس معصب. فيه جويعه ان شاء الله. سندوس اش. سندس راه له الماكلة ديالو كاع ما كنعطيك داك ولا سندس. سندس ما كتحديش. السلام عليكم متتبعين ديالنا الاوفياء، كنتمناو تكونوا مزيانين بخير وعلى خير. نسينا ما قلنا لكم شي السلام، يعني دخلنا مع يوسف ويونس. يونس كيغوت، يعني ان شاء الله فاق من النعاس. فتنة. وفيه جويعه واقيلا يما ان شاء الله نعطيه ياكل. يوسف ها هو في اليد رضوان ساكت قامر. هذاك واقيلا ولف اليدين، هذاك ولف اليدين هذاك. يوسف يونس يونس يوسف يوسف. تشوف. ساكت. المهم المتابعين ديالنا جبرتونا اليوم ان شاء الله يا ربي جينا عند يوسف ويونس، والام ديالهم تواصلت معنا وقالتنا يعني شي ناس توا من طنجه. حنا جينا ان شاء الله يا ربي نشوفوا يعني شنو عدلوا لهم وكيفاش هي الحالة ديالهم، يعني شنو قالوا لهم يقدروا يعدلوا من دابا الفوق. وغنسقسيو الام ديالهم وهي غتعاودنا ان شاء الله يا ربي. وخليكم مع الفيديو حتى الله. المهم كما قال لكم بلال. السلام عليكم. السلام عليكم. بكاي بلال قولوا السلام عليكم. السلام عليكم. قولوا كيش توما. كيش توما. قول لهم كيش توما ماشي كيف توما. قول لهم بحال كيش توما. كيش توما. كيش توما. كما قال لكم بلال باللي راه عارف الخير. من بعد عطيني. عطينو ديك بيبير. عطينو بيبير. انا نعطيلو انا نعطيلو. عندك يجي له سخون ولا؟ ماشي بارد. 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 برد هو برد. هاي نعطيلو. هاي. صلاح. انت مربي البيت. انت. الله يعطيك الصحة. عطيلو شوية ولا شوية؟ نعطيه له كامل دقة واحدة. كامل. غير عطيلو غير عطيلو. خلي له بدقمو. خلي له بدقمو. ها. صافي. خلي له هذا، غير خلي له. هايدا غير خلي له، خلي له. خلي الفيديو. هايدا هايدا، اردوان. قال لك دوقوا دوقوا. لا، ماشي سخون، ماشي سخون. واخا كيشرب. ها هو كيشرب تا يونس، تا يونس كيشرب ديالو. ها يونس، ها كيشرب ديالو. ها يونس، ها يونس. ايوا اردوان، هايدا. هايدا تشرب. باش ما تعلم. ما يعاودوش بزاف ياك. اه، باش ما يزهقوش. هايدا. يعني عندك تجيبو. الله يحفظك، صافي ياك عمو، هاك صافي. صافي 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 صافي. المهم دابا كما قال لكم بلال، راه يماهم وباهم كانوا داوهم هاد اليومين لطنجه. نهار ثلاثة. نهار ثلاثة ياك كانوا داوها من طنجة. المهم قبل ما ندخلوا في هذا الموضوع هذايا، واحد السيد من رضوان، صاحب محمد علي. محمد علي زعيد حبيبي من رينكون ديك. من رينكون هو. اه، عطانا 120 في قناة صافي. واحد العايل من رينكون، صاحب محمد علي. في اسبانيا. هو كيكون في اسبانيا، هاي باش يعرف راسو، فهمتي؟ تلاقى مع رضوان، عطاه واحد عطاه هاد البركة هادية، قالنا باش نوصلوها لهاد الام التوأم هادية، وكنقولوا الله يرحم لك الوالدين ديالك والله يجازيك بخير. الامانة ديالك هي وصلت 1200 درهم، 1200 درهم ها هي، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، ها هي 1200 درهم ديالك. هاد التوأم هادوما البركة ديالهم، الله يرحم الوالدين ديالك والله يجازيك بخير. بسم الله. ودعي معاهم. الله يرحم الوالدين ديالو، الله يجازيه بخير، الله يستر الله في الدنيا والاخرة. امين يا رب. الله يرحم الاجداد ديالو يا رب. امين. الله يعطيه ما كيتمنى عن سيدي ربي حبيبي يا رب. امين. يا رب. الله يجازيه بخير. وجميع المسلمين ان شاء الله يا رب. وبالنسبة هما يعني اش كيقولوا لنا، كما قلنا لكم مشاو للطبيب. عطيتينا عطينا. صافي صافي صافي. ايش ما يعرف يشوف. جابي جابي. عرفتي حتى انا ريدو ما عرفتش والو. شو الاحمر زاز سيارة شوف بارتيلا هذاك ياكل بوحديته. ايه قابل ام. والله يسمع لنا. الله يسمع لنا بالوالدين. ايه والله. ها واحد كيف. الله يسمع لنا من الوالدين. مسكينه. شافي. عندك. صافي صافي صافي. صافي، شو عندك انت؟ عندك. جيتي. صافي، ايه ناس تنبع قدام بعض. هي واحد والناس كيتحرموا بعاد جوج دابا. كي ربي كيرزق الصبار، كيرزق كلشي كيجي مع عند الله. المهم كما قلنا لكم راه ماماهم وباهم داوهم من طنجه باش يجوزوا لهم تما، على حسب قال لك شي سيده، شي وحده اتصلت بها. شافت الفيديو ديالنا. شافت الفيديو يعني ديالنا، اتصلت بها وقالت لها، عطاتها واحد النمرة شي واحد من طنجه، قالت لها زعما اتصل بهذا السيد هذا وتشوف، ما نعرف يقدروا يشوفوا مثلا شي حل هيدا، شي جمعية ولا شي حاجة. اتصلت على البنت كياكل بوحده، سبحان الله. لاباس كنسنا ورجعوا عندنا عزاز. الله يرحم الوالدين ديالك، الله يجازيك بخير. عقلوا. كياكل بوحديته. استانسنا. سبحان الله. الله يرحم الوالدين. كنحسبوهم من العائلة دابا، ماشي براني. والله العظيم كنحسبوهم من العائلة. سمعتك درتينا مع حسب يونس. قلت لك السيدة شافت الفيديو ديالنا واتصلت بالسيده وقالت له زعما تشوف واحد، عطاتها النمرة شي واحد من طنجه، قلت له زعما اتصل به وتشوف هيدا، ما نعرف يقدروا يشوفوا شي حل، يعني تقدر تكون شي جمعية تدخل، حيت هما ممكن عندهم شي جمعيات ولا هذا. صافي السيدة تواصلت معاهم وهذا، قالوا لها جي عندنا من طنجه، ومشات لعندهم من طنجه وداو العيال وشافوهم وجوزوا لهم. المهم خصك نعاود نسينا، انا ما عرفتش كيفاش ملي غادي شافوا العايل يونس فتشو، وملي فتشو فتشلو عينهم، وتبقى معاه مسكين شي نص ساعة. الطبيب. الطبيب على حساب هاد العينينه هادي وشفتان هادي ساعة عملوا القطرة، ملي تشاف عملوا القطرة ساعة ملي تاسع لينا ساعة انا عملت ماشي هضر ما هضرش ساعة، نقول لك ساعة ملي ما هضر ما نطق ساعة مشينا كنا خرجوا بحالنا ديك الساعة، قلنا شوفوا انا ما نخبى عليكم حتى حاجة، نقول لكم عينو عنده، نقول لكم ما عندكم ما عندوش، يقدر عينو يكون عنده صغيرة وعنده داخل. دابا العايل خاصنا هاد الورقة هادي قلنا ندوها نطلب لي ديتو الراس زهليله وعطيوها له. والعايل عين هادي ما كيتشوفش بها حتى هي ناقصه بزاف النظر، قال لي عنده عينو هادي اللي صحيحه ناقصه بزاف ما كيتشوفش بها. ايوا قال لي ودابا بنا خصك تشري به، قال لي ديه للطبيب، ديه للطبيب ديال الراس، وعطاني واحد الورقة صيفطني هنا للطبيب ديال الحومه، الطبيب ديال الحومه ماشي عمرها ماشي، صيفطني للطبيب محمد السادس هذاك اللي تاع جديد. قال لي ما عرفتش العائلة. ماشي العين ماشي فحصوه. لا. ما فهمت. ما فهمتش العائلة. طنجة. العائلة يعني كي واش العينين عرفوا واش هذه كيشوفوا ولا ما كيشوفوش. هذه العين عمل له واحد الالاف عين، عمل له هذه العينينه هذه، قال لي العين ناقص النظر بها بزاف. يعني ديك العينة اللي عنده صحيحه. العينينه ناقص اللي النظر فيها. فيها. قال لي العين ناقص النظر فيها، والعينينه هذه قال لهم نقدر نقول لكم العين اللي عنده عين نقول لكم ما عندوش. الله يشوف. شوف. تما كتبان تما العينة. فين هذه؟ هادي هنا. هادي. تما. لا، هذيك الشعر بيد. ها. هذيك الشعر. شعر. هذيك يعني الشعر. صغيرة. شوف، عنده عينه مشدوده. خليك. بحال. صح. قال يقدر يفتحوا له، خصهم يفتحوا له عليها ماشي تشوفوا واش اللي فيه. زعما يعملوا له عمليه. اصلا ماشي يعملوا له العمليه، يفحصوها كامل. دابا هاد الشيء اللي قال لك واش المسكار. من ماشي عندهم؟ يعملوا المسكر. لا، واش من عندهم ولا قال؟ لا، ماشي من عندهم تما. قال لي اعمل على راسك تما، ضروري خصك ندير والله خصهم يجيو. خصهم لا تخلص يعني. ماشي يعاونوا. يعني هما ماشي جمعوا هما اللي يعاونوها. لا، هذا السلطان اللي قال لي هذا السيد هذا اللي توا، قال لي نشوفوا على الله نعاون نشوفوا المحسنين هيدا. واحد الرئيس ديال عنده العملية على شي الرياء ولا المهم على ديك الشيء قالب على شي حاجه. قلنا له لا، انا عندي تما العين بقى فين، قال زعما اذا كان شي عملية هيدا انا موجود، انا نتلاقوا مع العائلة. وقال ان شاء الله يكونوا خير، قال سلام. نشوفوا العايش ماشي يقولوا له وان شاء الله يكونوا خير. هما دابا اصلا قالوا له خصو يجبروا له طبيب المسكر، ماشي يعملوا له العمليه، ماشي يفتحوا له عينه، ماشي يفتحوا له عينه يشوفوا له شنو في عينه، واش عنده عينه ولا لا. كيفاش الاطباء هنا قالوا لنا عنده هي ديك جليده، قال عنده هي جليده، والله يعلم. دابا ما عرفناش، عنده عين وعنده كل شيء، انتو شتي كل شيء عنده. هذا شنو يكتب لكم هنا؟ هذه مش عارفه ترجع طبيب الراس اللي دينا هنا طبيب الراس. لكم ترجعوا. هذاك اللي هيفتح له ولا شنو، هذاك اللي هيفتح له. فين كاين الطبيب قال لك؟ هذا في الولاية، فين الولاية، المحكمة ديال ستينا. هنا في تطوان. لا، في طنجه. طنجه، في المحكمه، فين المحكمه. دابا ديك الطبيب ديال العينين صيفطك من الطبيب ديال الراس. طبيب الراس. طبيب الراس. طبيب طبيب الراس. طبيب الراس ملي تشافو صيفطنا لعند هذا من العينين، هذا هو اختصاصي، كيعمل عمليات، كيعمل كل شيء. خليه صيفطنا لعنده، ملي صيفطنا لعنده قال لي انا ما نخبي عليكم حتى حاجه، نقول لكم عنده عين، نقول لكم عنده شيء. المهم هادو هاد الورقة نطبب في يديته طبيب الراس. برافو سعداها. دابا نتوما ديك الطبيبة اللي كنتو ديتوها الاطفال في الاول هنايا في ما السفر. دوزتولوش على عينه؟ انا جوزوا له هنا ما عملوليش. قال لك؟ هنايا ما عملولوش داك الشيء اللي عملوا له في طنجه. ياك. لا، قسما بالله صراحة الله تقال. يعني عملوا له بحثوا له في هذا اللي طنجة. طنجه بحثوا له الصراحة الله ياك. شافوا، اي والله شافوا له. صافي، طلبوا الله داك يكون الشيء اللي خير. كان دابا قالوا خصنا ضروري نفتحوا له على عينه باش نشوفوا له، حيت عنده عينه مشدودة. ضروري نفتح له، خصو يفتح له العين، ماشي يجوا يسكروه، ماشي يفتح له العين يشوف له عينه واش عنده عينه، واش صغيرة من داخل، يقدر يكون عنده عينه غرقه ولا يكون ما عندوش. إلا قال لي لا ما كانتش عنده انا. ما فوقاش قال لك رجع ولا شنو؟ هو قال لي من دابا، قال لي ملي طلعوا لنا الحومه تعطيكم ديك الورقه، قال لي مشي محمد السادس هذا اللي فتح جديد طنجه، قال لي ماشي يفحصوا العايل ومش راجعين عند ديروا هذا الراس. دابا فوقاش ترجع دابا؟ انا ما نهار ثلاثة يمشي. لا، ثلاثة عندي العايل في عندي مشيتش ولا انا مشيتش انا. طنجة. ماشي مشيتش عند العائلة، مشيت بر الموعد ولا يمشي له موعد، يعني عادي يقول لك فوقاش تقدر يعني. بر الموعد ما يهضر مع الدكتور يشوفوا الا كان ماشي عامله له هو يشوف ينقصنا ويشوف يهضر معاه. ايوا صافي، نطلبوا الله خير وصافي، هادشي اللي عندنا. الشيء اللي كان. نطلبوا الله يكون خير وصافي. بسم الله. الشيء اللي كان إلا عرفنا مرة. هذا غير باش ما داروا شي يا اخرى اصلا قالوا لي يا أخرى. يقدر اخرى تقلب له، قالوا لي اخرى. هذا هو المشكل، يعني نكون واحدة تزقوج. دابا اصلا زرت يعني بعدك يبقاو يعدلوا له غير ال contrôle على ديك العينينه هذيك باش ما تتاذاش، باش بعدك يعني بيديباني واحدة الشيء شي اللي مشكل. قال لي على حسب. حسب العينة اخرى. اللهم العمى شغلة. يزيد يفحصوها. نطلبوا الله خير. ما يشوفش فيهم بيهم بجوج صعيبة وقت اللي شويه. هادو قالوا لي من العامين هاد السيدة اللي ديتو الاخرانيين هنايا. هذا قال لي على 6 شهور ماشي بدا العلاج ديالو. مزيان. قال لي على 6 شهور، قال لي يعمل 6 شهور يبدا العلاج حلات ديالو. الاولى. سلام ديالهم، سلام. سلام. هادشي اللي كان. على الله، طلبوا الله خير وصافي. داكشي اللي كان. هي سبحان الله في الاول ما كانتش كتدمع له، دابا بدات كتدمع له وكذا. يا دابا ياك. عندي تقيه عليك. يا يقول. هذا ما كيتقياش بزاف، الحق هذا اللي كيتقيا ما يقول كيتخيل مزيان. فرحه فرحه. ابا عمرتي كريشه دابا. يتقرع، خصك من يتقرع ياك. انا هذيك هي قلت لك يتقرع ليا. ها. وسبحان الله بعد ساعة كينعسوا هكاك. ياك، خصهم يتقرعوا، يكون عندك يا سيدي ميدو خصك يتقرع، ما كاينش يتقرع. صافي، انا ديت واحد التجربه ان شاء الله. ان شاء الله يا الله يرزقك. انا تخيل عليا، خصك تقرع عليا. ودي الدنيا يا شاه قيتي قر قر قر. يا عمو. بسم الله. يونس، ايه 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 ايه، شبر شبر، ايه يونس، ايه ايه ايه. دابا مشيت عند واحد السيد انا. والله تخيل عليا يا حسك. صافي اسماعيل. قول لهم سلام. المهم بلا ما نزيدو نطولوا عليكم، كنتمناو ان شاء الله يا ربي اللي يرجعوا دابا يجوزوا للولد ويرجعوا عند الطبيب هذا في طنجة، يكون شي حاجه، شي خبر مزيان ان شاء الله يا ربي. وحنا يعني نتمناو غير باش ما نضرلوش غير العينينه اخرى، لان باش الا مشاو له جوج العينات يعني راه ما يبقاش يشوف مره، صعيبه. حنا نتمناو ان شاء الله الا كانت شي حاجه اذا ديك نقدروا له غير واحد العينين. قاعد نقدوا له كما قال غير واحد العينينه، بعدا يبقى يشوف بها بعدا، اما الا مشاو هذيك كتهرب له تشوفها. هي كتهرب بزاف. قال لي ضروري غيبقى يركز غير على واحده واحده، انا يركز على واحده غتوالا له، ما حيت يشوف هيدا ما حيت يشوف هيدا، فهمت؟ مسكين ما باقي عندك قالوش. شي سنة. سبحان الله ملي كيجي كيشقى كيوقع له عنقو هيدا معوق، ولكن ملي كتشدلو كيوقع مسكين عنقو ما لقاهلوش معوق. تعوج نتاعو. ما لقاهلوش، ما لقاهلوش عنقو. دابا هاد العين ما عرفناش واش كاين. ايوا ان شاء الله يكون غير خير وصافي. داكشي اللي كاين. وكنشكركم بزاف، الله يرحم الوالدين ديالكم والله يجازيكم بخير. شكرا بزاف الناس اللي كيتعاونوا مع هاد التوأم هادو البركة ديالهم، وهذه البركة ديالهم كنوصلوها لهم. الله يرحم الوالدين اي واحد، الله الله يجازيكم يجازيهم بخير. بخير، الله يسترهم الله الدنيا والاخره، الله يرحم الاجداد ديالهم يا ربي، يعطيهم ربي صحتهم ويجعل لهم عملهم لله. امين يا الله رب. يرحم الوالدين. وان شاء الله ربي باقي الناس يتعاونوا معاه ان شاء الله. الا كان مثلا غيكون شي حل مثلا العينينه اخرى دابا هذيك يعني ما كيتشوفش بها مزيان، هذه مسكين. الناس غيتعاونوا معاه ان شاء الله هذه مسكين. ربي. قالوا عنده ناقص نضرب بزاف. ان شاء الله ربي. انا كنتمنى ربي. انا ملي سمعت، ما نكذبش عليك، مريت، حق الله الا مريت. ان شاء الله يكون غير خير ان شاء الله. عينينا اخر دابا. مريت حيت شنو طردينا كنعرف. انا كنشوف ديك الراجل مسكين اللي كيكون ماشي انا كيكون ماشي اللي قدامكم وساكن كيعز عليا مسكين اللي كيكون ماشي بولادو، نسيت واش كيقولوا له. ماشي مشكل ما تسمى. كيكون كيعز عليا قدامكم. ما كيتشوفش. عرفتو غير عرفت. كيعز عليا، ما نكذبش عليك، الصحة هي كلشي. النظار اختار النظار. دابا ملي سمعت، قسما بالله ملي سمعت وانا مريضه، ما نكذبش عليك، نقدر نحب بلا فلوس باش تعالج هاد العين لا حتى حاجه، قلبي محروق، والله العظيم الا قلبي محروق. دابا نتينا تشوف ان شاء الله تشوفوا يعني تشوفوا واش كاين يعني شي الحل. حنا خصني دابا حنا والناس كاملين دابا هما كيشوفونا وكيسمعوكم وهذا، ولكن خصهم الحل. دابا الناس تتعاون، راه ماشي يتعاونوا معكم الناس، ماشي ما غيتعاونوش معكم. وانتم شفتوا راه تبارك الله الناس تعاونوا معكم. نعم انا ولكن الناس خصها تشوف واحد الحاجه، يعني خصها الحل باش تا ولا هو عملت. نهار ثلاثة غيمشي لطنجة. وتشوف، ضروري خصك تجري. ملي كتفهم ما يبقاش ديك العينة تأطر عليها، الله يحفظ، ما يبقاش يشوف هذيك بها. الشيء اللي كاين. اما هو الانسان شحال مثلا شحال غيكونوا الفلوس مثلا يجيو مثلا ان الناس كتعاون، كيكونوا الناس بزاف كيتعاونوا، كتكون المعاونه مزيانه، يعني ديك الشيء دغيا يقدر يتجمع شحال ما كان وهذاك. المهم يعني غادي يكون. باش ان شاء الله يشوف بعينه ان شاء الله يا انا ربي. كنتمناكم، ما نكذبش عليكم، إيه تمشيو والله. معايا للسبيطار، قسما بالله كنتمناكم. ان شاء الله الا كتب نمشيو ان شاء الله، علاش لا نمشيو حنا الا كان مثلا شي انا حاجة ما نمشيو خصني ان شاء فلوس، ما الله. خصني حتى حاجه، ما نكذبش عليكم، انا ما خصني فلوس، ما خصني حتى حاجه، ما عطوني حتى شي حاجه. انا خصني كنتمنى سيدي ربي الحبيب مبقاش شي محسن اللي دخلوا لي بهاد العائلة. ما خصني فلوس، ما خصني حتى شي حاجه. انا اول حاجة هي الصحة ديالي، هي اللي عندي في هاد. ان شاء الله يكون غير خير ان شاء الله. المهم باش بلا ما نطولوا عليكم بزاف حتى يمشيو ان شاء الله عاود للطبيب يا ربي باذن الله. ديك الساعة نشوفوا عاود يعني الاخبار ديالهم شنو غادي يقول لهم يعني الطبيب وهذا، ونطلبوا الله خير وهادشي اللي كاين.